شوفوا المقبرة كي دايرة، هانتوما شوف. حنا ما بغيناش كيما طرا للمقبرة الأولى يطرا حتى لهاد المقبرة. شوف هانت علاش الأوقاف والشؤون الإسلامية والناس اللي كيطلبوا للجوامع يطلبوا للمقبرة الإسلامية. حتى لا دخلتي ليها تدخل نقي. شوف الطريق كي دايرة، شوف حشومة. شي إذا كانت ملي تتصب الشتا وخاصك دي معاك بوط. والله تديت معايا أنا واحد النهار بوط، هزيتو في الطوموبيل والوالد قلت له شنو نجيبك بوط، قال لي صافي خلينا نزيدو ندخلو في هاد الغيس. والله العظيم راه نتوما ولاد البلاد وعارفين الديكور كيفاش داير. غتعرف شي هاد الغبرة دابا هنا ملي تتصب الشتا، والله الا دخلتي هنايا والناس راكم عارفين دابا علاش ما تجمعوش المحسنين اللي كديروا الخير وكذا، وغادي نديروا شي طريق هنايا ونديروا واحد ال système وسط القبوره. شو الطريق كي دايرة، شو باش غيدخل عليك الطاكسي. ما تيخليكش الطاكسي، تيقول لك انا ما ندخلش عندك انا لداخل، ما ندخلش. جاب الله مساكن هاد موالي الماطر ها هما تيدخلوا حتى لداخل، ورغم ذلك الضلوع كيطيحوا في هاد.